هنعمل احلى بودرة كريم شانتيه في البيت، سهلة واقتصادية جدا بمكونات اقتصادية جدا وموجودة في كل بيت. وشوفوا القوام ويلا بينا نشوف الوصفة. دلوقتي معانا كوباية من السكر البودرة هننخله، ومعانا كوباية من اللبن البودرة، ونص كوباية من النشا. المكونات دي كلها هننخلها مع بعض. وفي الفيديو برضو هوريكم ان هنحط برضو نص كوباية من الكريم الشانتيه الخام، نص كوبايه من الكريم الشانتيه الخام. ولو عندك بقى ظرف فانيليا يا سلام، هيدي الكريم الشانتيه في تيست عالي جدا جدا جدا. وهنحط معلقتين كبار من الجيلاتين، علشان الجيلاتين هو اللي بيدي القوام التقيل والمط بتاع الكريم الشانتيه. تمام، زي ما انتم شايفين من عند العطار دول، انا كنت جايباهم ب10 جنيه. هنحط معلقتين اهو. والكريم الشانتيه هو التليفون فصل والله يا بنات مني، بس انا برضو بقول لكم تحطوا نص كوبايه من الكريم الشانتيه الخام. وزي ما انتم شايفين الكميه دي كلها هنحطها. بصي الكميه دي كلها هتقعد معاكي فتره. هتحطيها في التلاجة 3 شهور. في بره التلاجة في الحر ده ممكن تقعد معاكي شهر، بس انا بفضل تحطيه في التلاجة احسن، هتحتفظي بيه في التلاجة. تعالوا بينا بقى نشوف دلوقتي يا بنات. انا معايا الكريم الشانتيه البودره اللي احنا عملناه، كنت شايلاهم على جنب وما حطيتش عليهم كريم شانتيه خام اللي احنا كنا قايلين عليه. عشان اوريلكم هنحط عليه شويه ميه متلجين او لبن متلج، وهتضربيهم وهتفضلي تضربيهم من 3 4 دقايق كده، وهتشوفي قوام تحفه جدا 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 يا بنات. زي ما انتم شايفين كده انا بقلب لحد ما شوفوا القوام بقى عامل ازاي كريمي وتحفه تحفه تحفه جدا. ما تنسيش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناه.